بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو العلامات الحيوية الرئيسية، وهم les principaux paramètres vitaux. les principaux paramètres vitaux، العلامات الحيوية الرئيسية، عدناهم في الدروس الماضية، ولكن بطلب من الطلبة درك رايحين نعدوهم كدروس، وهو هذا بريباراسيون بور لي إتيديون، للطلبة اللي طلبوهم مني. رايحين لي بارامتر فيتو، واش فيهم؟ واش نلقوا فيهم لي بارامتر فيتو؟ نلقوا فيهم لا تمبيراتور، درجة الحرارة، لا بلساسيون نبضات القلب، بريسيون ارتيريال وهي ضغط الدم، لا فريكونس ريسبيراتوار وهو التنفس، لا ديوريس وهو كمية التبول في 24 ساعة، ميزور دو بوا وهو وزن الجسم، ميزور لا تاي وهي لا تواز صدير طول الشخص. بيان سور في لي بارامتر فيتو هذوما نقدروا ندخلوا ليتا دي كونسيونس دو مالاد، اسك المريض إلي كونسيون فاقد الوعي أو إلي كونسيون. رايحين لهنا نبدو بلا تمبيراتور. تمبيراتور بدرجة الحرارة، هي درجة الحرارة نورمالمون نكتبوها avec stylo bleu. Définition: mesure du degré de chaleur de corps humain، c'est-à-dire درجة الحرارة وهي نقيسو جسم الإنسان قداه فيه من degré de chaleur. La variation pathologique، les variations pathologiques أي وقتها كي نلقو بالترمومتر نتاعنا نلقو لا تمبيراتور انورمال، كي نقولو باثولوجيك يعني دي شيفر انورمو، دي شيفر يعني نعطونا بلي الشخص راهو مريض. اون كان نلقو لا تمبيراتور اون هيبوثيرمي يعني هابطة، يعني T هي T degré en décroissance inférieure à 35 Celsius، c'est-à-dire لهنا راهو هابطة، يعني المريض راهو بارد ياسر. لهنا كاينة اون باثولوجي، كاينة اون مالادي كالكو بار. العكس هنا بعدها نلقو هيبرترمي يعني لا تمبيراتور طالعة أكثر من 38 درجة دوغري سلسيوس. لهنا نقدر نقولو هيبرترمي سيت اون باثولوجي، يعني أقل من 35 باثولوجي، أكثر من 38 باثولوجي. هذوما لو دو سون يعني المريض راهو إلي أنورمال. لهنا اون هيبوثيرمي هابطة، وهنا اون هيبرترمي. لانديكاسيون وقت نطلبو نحنا لا بريز دو لا تمبيراتور، نطلبوها لا ريشيرش دان سيندروم انفيكسيو، ستادير رايحين نبحثو كاش ما الشخص هذا يعني يكون عنده مرض عدوى، مرض يعني عنده اي ميكروب، عنده اون انفيكسيون في جسمه. نلقو درجة الحرارة جينيرالمون مرتفعة. كالكو سوا لا باثولوجي. لو ماتريال، ما هم لو ماتريال؟ لازمنا شاريو العربة المتنقلة، ان بتي بلاطو، ترمومتر والسيلو بلو، يعني ما يطلبش ماتريال كبير. تكنيك بيان سور والمونتر. التكنيك سو لافي لي مان، نغسلو يدينا افون توت سوان، نغسلو يدينا، لازمنا نغسلو يدينا افيك دو لو والصابون بلوس نعقبو لي جيل هيدرو الكوليك. بريفينير لو مالاد، لازمنا نقولو للمريض ساجي روحك رانا باش نهزوك درجة الحرارة نتاعك، باش يولي قاعد هكا ونحنا نروحو ديريكتومون نعبدو نهزولو درجة الحرارة. لازم اون دوا بريفينير لو مالاد. نفيريفو لا بروبريتي دو تيرمومتر، لازم تيرمومتر تكون نظيفة، ماهيش يعني ديجا كانت مستعملة. متر لو تيرمومتر دون لو ليو، الترمومتر لازم نعدلوها في المضرب، المكان اللي رايحين نهزو منو درجة الحرارة. اتوندي لو ريزولتا اي ماركي سور لو في دو سيرفايونس، لازمنا ننتظروا. جينيرالمون نخدموا افيك لي تيرمومتر الكترونيك، راهم وحدهم
يصونوا ونقدروا نهزوا الشيفر ديريكتومون من لو ترمومتر الكترونيك جينيرالمون. طرق لي ديفيرونت ليو دو ميزور، نقدروا نهزوا درجة الحرارة عن طريق الفم، نقدروا نهزوها عن طريق اكسيلير، نقدر اوريكولير يعني على الودن، ونقدروا ريكتال بيان سور. وكاين ان فيديو عدلتو تقدروا ترجعوا له في الدروس الاولى تنقول لا تكنيك كيفاش عدلتها براتيكمون بعد. ثاني دوزيام كونستانت سي لا بولساسيون. لا بولساسيون وهي نبضات القلب en sur le rouge. Le pouls, la fréquence battement, c'est-à-dire رايحين نهزوا la fréquence de battement du cœur. La définition, c'est la sensation de soulèvement perçue par le doigt qui est déprimant une artère artificielle superficielle sur un plan osseux. C'est-à-dire رايحين نهزوا avec les deux doigts, avec l'index ou le majeur, رايحين نهزوا le pouls d'un malade. Bien sûr, l'objectif de la pulsation, évaluer l'état général d'un malade. رايحين نشوفوا حالة المريض اسك قلبه يضرب مليح ولا لا. بريفينير اي ديبيسي كومبليكاسيون، رايحين نشوفوا اسك المريض عنده كومبليكاسيون ممكن من دواء، ممكن من سا ديبون واش هو. Surveiller l'évolution d'une pathologie ou les efforts d'un traitement. هنا يقول لك نقدروا نسيرفيو ليفوليسيون دون باثولوجي، يعني باثولوجي يعني المريض يكون عنده اون مالادي، نقدروا نسيرفيو نبضات القلب نتاعو بالدقيقه، نشوفوا اسكيلي اكسيليري نبضات القلب نتاعو ولا ماهيش اكسيليري ولا نورمال ولا كذا. الطفل الصغير لي نوفوني نقدروا نلقوا عنده من 130 حتى 140 بولساسيون بار مينوت، يعني باتمون بار مينوت. لونفون عنده من 80 حتى 110 بولساسيون بار مينوت. لادولت من 60 ل 80 بولساسيون بار مينوت. بيرسون اجي من 55 حتى ل 60 بولساسيون بار مينوت. هذوما الفريكونس تاع البولساسيون كاردياك نبضات القلب. L'indication, surveillance générale, c'est-à-dire نطلبوهم en cas الطبيب يقول لك surveiller هالمرض هذا، surveiller la pulsation تاعو. on doit lui surveiller la surveillance générale du patient. surveillance pré et per et post-opératoire، قبل العملية وأثناء العملية وبعد العملية رايحين نقيسوا نبضات القلب. كذلك لا باثولوجي دو كور اي دو بومون، رايحين ثانا نشوفوا اسكو لو كور ولا لو بومون مرضى ولا لا. ديبيستاج دون فليبيت، رايحين نشوفوا ثانا ممكن المريض عنده اون فليبيت، عنده ان كايوت سون في رجليه ولا كذا. اون ايبرترمي، ممكن المريض من عنده سخانه الحمى، والحمى اللي عدته مثلا اون تاكيكاردي ان اكزامبل. لا تكنيك كيفاش حتى نعملوا البولساسيون بريفينير لو باسيون. لهنا لازمنا نعلموا المريض باللي رانا رايحين نهزوا له لو بو نتاعو، رايحين نحسبوا له لو بو نتاعو. سي لافي لي مان، نغسلوا يدينا، بريباري لو ماتيريال نيسيسير. لو ماتيريال نيسيسير لازمنا ان بتي شاريو، بلاطو، ان بتي بلاطو، سولو روج، كرونو سادير مونتر افيك تروتوز، ولا البورتابل افيك كرونومتر. ليسي لو باسيون اون روبو، لازمنا المريض نخلوه او موان 15 دقيقة في راحة. ديبريمي لارتير، لازمنا نتركتو على لارتير، سوا ارتير راديال من هنا ولا لارتير ايمورال ولا كوبيتال ولا سا ديبون. ديبريمي لارتير، مانتينير لا بريسيون بوندون 1 minute. لازمنا نحسبوا لا بولساسيون لازم كونتي لا بولساسيون بوندون 1 minute. c'est-à-dire رايحين افيك لاندكس والماجور نحطو مثلا في الارتير لهنا راديال، ورايحين نحسبوا بالدقيقة، يعني لازم تكون عندنا ساعة ولا عندنا بورتابل فيه كرونومتر ونحسبوا دقيقة. دقيقة هذيك قداه لقينا من نبضة، هو كاين دي سولوفمون هنا يطلع ويهبط، قداه من نبضة هنا في الدقيقة، ورايحين نكتبوها في لا فوي دو لا سيرفايونس افيك ان سيلو روج. شوا دو بو،
البلايص اللي راه نقدروا نهزوا منهم لو بو. كاين لو بو سونترال، لو بو سونترال كوم لي كاروتيد، عندنا زوج كاروتيد هنا كوم في لو كو، كوم لارتير فيمورال، فيمورال اللي في لو فيمور لو كرو هنا في لي بلي دو لين. لارتير دو ليني ميديان ابدومينال كان سي ان بو سونترال ابدومينال. اما لو بو بيريفيريك كوم لو بو تومبورال لهنا، temporal هنا voilà هنا temporal, le pouls temporal il est là, le pouls supérieur de l'artère humérale, c'est-à-dire هنا نقدروا نلقوا في l'humérus, radial aussi, cubital هنا, le membre inférieur في رجليه هنا نقدروا نلقوا في البوبليتي ولا derrière les genoux, نقدروا نلقوا في الارتير بيديوز ولا tibial postérieur. هذوما لي زوندروا نقدروا نهزوا منهم البولساسيون. لا كاتريام درك كاين لا طونسيون ارتيريال. on va parler شويه على لا طونسيون ارتيريال. comme définition, la tension est la force exercée par le sang sur la paroi artérielle qui tend sur paroi. Tension artérielle est variable entre deux extrêmes. Quelle est la pression artérielle systolique ou quelle est la pression artérielle diastolique. السيستوليك هي الماكسيما والdiastolique هي المينيما. كاين 3 facteurs. La première facteur, c'est la force de la contraction cardiaque du cœur. Là, c'est la systole. Auquel la masse sanguine circulatoire, auquel la résistance de la paroi de vaisseau. C'est-à-dire ce 3 facteurs, le cœur, l'activité du cœur, ça marche. L'indication, quand est-ce qu'on demande la tension artérielle, l'indication تاعها la surveillance hémodynamique en cas واحد تكون لا tension تاعو هابطه hypertension artérielle ولا واحد عنده hypertendue hypertension artérielle bien sûr يتحط تحت la surveillance نتاع la tension artérielle ولا واحد يشرب في الدواء تاع القلب. surveillance d'un traitement malade sous traitement. Le matériel on demande stéthoscope, tensiomètre en millimètre Hg de mercure, manomètre, poire de gonflage تاع التنسيومتر, tuyau تاع التنسيومتر ou le brassard تاع التنسيومتر. Technique, se laver les mains, préparer le matériel nécessaire, laisser le malade en repos 15 minutes au moins, vérifier que l'aiguille du manomètre est à 0. l'étanchéité de brassard لازم نفيريفوها بالك le tuyau بالك فيه فويت ولا كذا tuyau et le poire on doit le vérifier بالك فيه فويت. entourer le brassard sur le trajet نعدو البراssard في لهنا في le bras bien sûr نعدو le stéthoscope تحت البراssard في l'artère humérale ou assure le battement sans ozondie. Fermer le vis de pour gonfler, on dégonfle la poire avec un gonflera. نسمعوا رايحين بعد on va dégonfler la poire avec. Le premier bruit c'est le systole, c'est le maximum. يعني الدقة الأولى اللي نسمعوها وهي الماكسيما. والديزيوم بروي سي المينيما وهي دياستول. هذه هي لا طونسيون ارتيريال. وماذا بيا ترجعوا للدروس الأولى أو فيهم لا براتيك بعد. عاد فيهم لا براتيك. لا ريسبيراسيون ثانا بارمي لي بارامتر فيتو بارمي لي كونستانت ثانا نطلبوهم لي مالاد يتكتبوا اون سيلو فير. C'est la surveillance du rythme, de la fréquence, de l'amplitude respiratoire, l'amplitude thoracique respiratoire, c'est-à-dire رايحين نسيرفيو التنفس تاع المريض. اسك المريض يتنفس طبيعي او غير طبيعي ولا مريض ولا يتنفس بسرعه ولا ببطء ولا عنده لازم ولا كذا. L'indication c'est surveiller l'évolution d'une pathologie, c'est-à-dire
لهنا لا باثولوجي اون دوا سيرفيي ليتا دون باثولوجي، يعني السيد هذا راه مريض رايحين نسيرفيو ليتا الحاله نتاعو. ماتريال مونتر تروتوز لازمنا ساعه لاكسيون نو با بريفينير لو باسيون. هنا ما نقولوش للمريض رانا باش نشوفوا لك لا ريسبيراسيون، نحسبوا لك لا ريسبيراسيون، رايحين نهزوا له لا ريسبيراسيون تاعو بلا غير ما يعلم، لازم يكون انكونسيون. علاش؟ باسكو نقولوا له رايحين نقيسوا لك لا ريسبيراسيون راه يولي يتنفس بسرعه او ببطء، بسيشيكمون رايح تخدم له. دونك de préférence نحسبوا له la respiration de façon inconsciemment, sans le dire. Mettre le poignet de patient sur le thorax, نهزوا البواني تاع المريض نعدوه sur le thorax pour mieux voir le soulèvement du thorax، باش نشوفوا التوراكس تاعو en cas d'inspiration يهبط يدو، en cas d'expiration يخرج. en cas d'inspiration c'est-à-dire يطلع، en cas d'inspiration يرجع. d'après la poignée. Compter l'inspiration et l'expiration, c'est-à-dire entre inspiration ou expiration, c'est-à-dire نحسبوهم mouvement. هذوما راح نحسبوهم في الدقيقة. في الدقيقة نشوفوا قداه لقينا عنده موفمون، ممكن نلقوا عنده 16 موفمون بار مينوت ولا 20 موفمون بار مينوت ولا أكثر ولا أقل، ونوطوها سور لا فوي دو تمبيراتور. لهنا آخر موضوع عندنا لا ديوريز. لا ديوريز نكتبوها أون جون، وهي لا كونتيتي دو زورين بار 24 اور، كمية التبول في 24 ساعة. إنديكاسيون لا سيرفايونس دو كونتيتي quantitative et qualitative de l'émission urinaire. رايحين نشوفوا نسبة التبول تاع المريض، لا كونتيتي، اسك المريض هذا يشرب 3 قراعي تاع ماء وممكن لا ديوريز تاعو ما كانش، يعني التبول ما كانش. وكذلك لون التبول نتاعو، اسك في الدم اسك اصفر ياسر، اسك اللون ده عنده اون فال فير هذا في لا في دو لا سيرفايونس. كاين اوليغوري سي لا diminution des urines par 24 heures. L'anurie c'est l'absence totale des urines par 24 heures. Bilan des entrées surtout bilan des entrées et sorties liquidiennes. لازمنا نعدوا البيلون دونتري سورتي، نشوفوا الكميه قدا شرب ماء المريض وقدا خرج في لا سون فيزيكال تاعو. Patient porteur du sonde vésicale, la sonde vésicale عندنا لها درس المرة اللي فات. Faire un ionogramme urinaire باش نشوفوا المريض هذا اليونوغرام اسك البوتاسيوم والكالسيوم والمغنيسيوم والصوديوم تاعو اسك مرقلين في الكور ولا ناقصين. وكذلك نعدوا له لوري سونغين وكرياتينين باش نشوفوا نسبة الأملاح طالعين ولا ماهمش طالعين في جسمه. لو ماتريال كوليكتور دورين بيان سور، لا سوند فيزيكال، مادام عاد لا سوند فيزيكال لازم له كوليكتور دورين تاعو غرادوي فيها الارقام بالسي سي ولا الميليليتر، بوش غرادوي، كومبريس ستيريل، غون نون ستيريل، انتيسيبتيك، ان انتيسيبتيك كيما الداكان كيما الكول كيما كذا، بيتادين، نيسيسير ديجين دي ماء كيما لي جيل هيدرو الكوليك. هذه في لا ديوريس. هذو هما لي كونستونت لي بارامتر فيتو نتاع اليوم. كذلك ما ننسوش لو بوا رايحين نقيسوا المريض بالبوا نتاعو، نشوفوه اسك ماشي ويزيد في الوزن او ماشي وينقص في الوزن، اسك المريض ياكل، اسك الدواء خرج عليه ما خرجش عليه، اسك في تحسن. لازمنا نقيسوا له الوزن نتاعو في القسم. كذلك لاطواز رايحين ثانا نشوفوا الطول نتاعو، اسك الطول نتاعو ماشي ويزيد ولا ماشي ولا يلي ستابل. كذلك لي دار دو كونسيونس لازمنا نشوفوا المريض اسك فايق ولا مش فايق، اسك واعي ولا مش واعي، اسك نهضروا معاه فايق يجاوبنا ولا في غيبوبه ما عم بالوش بينا وما يحسش حتى بالالم. هذوما هما لي بارامتر فيتو لي كونستونت نتاع لو مالاد. ماذا بيا الطلاب يركزوا على لي كونستونت العلامات الحيويه الرئيسيه هذم، باسكو لو مالاد
عن طريق الحوايج هذه نضرب الحاله تاع المريض، اسك الحاله تاعو جيده او سيئه. نتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم والكومنتير واشتراكاتكم، ونشكر الناس اللي راهم يشجعوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.